صباح الخير عليكم. نعتذر على هذا الغياب، يعني لبعض الأيام ما قدرتش ندير الفيديو. اليوم حبيت ندير هذا الفيديو اليوم على لي بلاج، البحر. سي لا سيزون، كاع ما يقولوا بلي لي بلاج اون ايتي اوفرت لو 1er جويي، ولكن يعني مفتوحين هكذاك، ما فيش تحضير، لان وكاين تناقض. من جهه يقول لك لاكسي او بلاج مجاني، ومن جهه احنا كي نروحو نشوفو اون مافيا او سونس بروبر دو مو. ولكن الغريب بان هذه المافيا تبان بلي راهي محميه، كو سوا في ولاية مسغالم ولا ولاية تيبازا، رحنا في بومرداس دلس، ميم تيزيوزو تيكزيت، سي بريسك لا ميم شوز. لي باركينغ لا ماجوريتي سون بايون، كاين وين يمد لك تيكي وكاين وين على صوبات مي بيانش يروحو. يشوف باغ اكزومبل دي جوندارم ولا يشوف لي فيكول تاع الجندرموري يهرب. جي في سو كا مثلا في لا بلاج لي سالين في دلس، سالين اوست، شفت بعيني باللي كاين واحد عنده اون كاسكيت اورانج يخلص 200 دينار 300 دينار على حساب لي ماتريكول. ومن بعد كان يخلص هو شاف لا جوندارموري، تخبى نحى كاسكيتو وتخبى. الناس راحوا خرجوا، مام دي جوندارم اللي جا واحد فايت سقساه قال له كش واحد خسر، نقول له لا سي لوجيك ما كذبش، باسكو ذاك الوقت ما خلصتش عليه. كاين بارفوا وين اون باي دوفون لو بوست دوبسيرفاسيون تاع لا جوندارموري. هذه على الباركينغ. المشكل الثاني هو لي بلاج. احنا غير ندخلوا لي بلاج نسيبو بروميير دوزيام تروازيام رونجي معمره بلي باراسول ولي طابل دو لي كولور، اون طابل 4 شاس معمرين. شحال لو بري؟ يقول لك 150. ومن بعد كي تنيغوسي معاه يقول لك 30، يعني جينيرالمون ما يحبش من 100. ان باراسول qui coûte 3000 dinars. Une table avec des chaises qui coûte 2500. 5500 dinars, يجيبها en 3 jours. يكريها en 3 jours يجيب دراهمها. Ça veut dire sur 60 jours عنده 57 jours تخدم فايدة بار طابل. سي فارامينو. وكاين ناس اللي غريب اكثر، هو يدير سورت دابري، يجيب دي توبرون، يدير اون اوساتور من الفوق، ويدير 4 بيي، ويجيب مرسو قماش 2 متر سو 1 متر دمي ويلصقو، ويجيب الطابلو ويقول لك يعني ما يسقامش 50,000 بالحديد تاعو بالقماش تاعو، ويجيب الطابلو يقول لك 150. يجي في هذه شفناها في لا بلاج كروفيس بن عبد الملك في مسغالم، وما يبغيش ينيغوسي 150 والو. نهضر معاه قال لك راني كاري بلاصه 50 مليون. وي 50 مليون سي لارجون كاري بلاصه. مي لا عندك 200 باراسول كيما هذا الجور وتخدم غير ب 100 برك، يعني 100 روبليساج، او تصور 450 مليون في الشهر. شكون يخلصها؟
خلصها الزوالي ما كفاش ليسونس وفطورو يروحوا لابلاج باش يقعد لازم له 1000 à 1500 دينار. معليش on veut payer mais s'il y a les commodités par exemple مش عارف دير باغ اكزومبل اللوح هكذا من الفوق يجي يطلع به يدخل مع الرمل الفوق باش يغسل رجليه باش يدوش لي تواليت بروبر. ماشي هذه هي السياحة. On n'est même pas incapable de gérer des plages. يا عجبا une plage c'est simple. معليش ماشي نقولوا ما تكريهاش، اكريها مي فات دي كاي دي شارج. كاين ناس يبغي ينقى يروح يخلص مي يبغي حاجه بيان، ماشي قاعد باراسول كون باراسول يعني utilisation de l'espace tout azimut تقدرش. انت قاعد هنا ويجي واحد يدير لك الشواع ذاك هنا، واحد ينقي في الدلاعه لهيك، واحد جابكم مساره بالبيدون ويشل فيها، واحد قشور تاع الدلاع، واحد يشوي، واحد يلعب البالون، واحد يجيب حاجه من الكلب تاعو. سي با كوم سا. انا فريمون on ne peut pas aller à l'étranger vu la pandémie. مو خلونا شويه نزهاو روحوا اون بروفيت دون جورني. حتى ولات aller à la plage est devenu une aventure. Une aventure. تضرب مع الباركينغ، تضرب مع الباراسول، تضرب رحنا جوني ديسكاباد ولا نروح ندير الدبزه. مي مش عارف لا سوليسيون اكزيست. باسكو لوي ان باراسول à 1500 دينار سي شير تري شير. في خارجو ما كاش هكذا. واش بيك؟ وعلاش؟ ما شفناش حنا في ماروك ولا تونس غير لي باراسول سون غراتوي في لي بلاج صفت على لي زوتيل. ما نهضروش على لي زوتيل. الوغ سي فو بلي شوفونا شويه، شوفوا شويه هذا الشعب، خليه يروح يريح جوني على بلاج، ماشي يروح يتعب على بلاج. خي شفنا العام اللي فات دي بيرسون كي ont été tuées à cause du pass de parking ولا parce qu'il n'a pas voulu payer. واحد خسر له طوموبيل، واحد ما عرفوش يديروا الحل هذا. ما تعرفوش خلوه بلاصات اخرين. بونسي à rentabiliser ces plages مش عارف en donnant à اختاروا des sociétés un nouvel organisme des plages. خلونا نعيشوا مليح شويه au moins pour une journée pour la plage. ان شاء الله نصيبوا اذاني صاغيه. الحمد لله رب العالمين. بقاو على خير.